بعد 50 عاماً من الهيمنة السوفيتية عادت إستونيا إلى خريطة أوروبا في عام 1991 بأنظمة تكنولوجية قديمة محدودة، ولا توجد موارد يمكن الحديث عنها تقريباً. ومع ذلك يقول صانع السياسات أن البدء من الصفر يمثل فرصة نادرة، لأنه في بعض الأحيان في الدول الناشئة أو الخارجة من الحروب الأسهل وضع قواعد جديدة من تغيير القواعد التي اعتادت عليها الأنظمة في الدولة. بعد أن حصلت دولة إستونيا على استقلالها من الاتحاد السوفيتي، أطلقت الحكومة مبادرة في عام 1996 جعلتها أولى الحكومات الرقمية في العالم، حيث في عام 2002 تمكن المجتمع الإستوني من الحصول على هوية رقمية وتوقيع إلكتروني، وأصبح يستطيع ملاحقة ضرائبه ومعاملاته إلكترونياً ومشاركة سجلاته الطبية عبر الإنترنت. بالإضافة إلى ذلك، حيث حوالي 99% من الخدمات العامة تحولت إلى معاملات إلكترونية، حيث بدأ كل ذلك في تسعينيات القرن العشرين عندما أطلقت الدولة الإستونية مشروع الحكومة الإلكترونية e-government تحت مسمى مبادرة تايجر ليب. فهذا يأخذنا إلى الأسئلة التالية: ما هي الحكومة الإلكترونية e-government أو اختصاراً e-gov؟ وما أهميتها على حياتنا على الصعيد العملي والاجتماعي والحكومي؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. في عام 1946 اخترع أول حاسوب رقمي إلكتروني متعدد الأغراض، أطلق عليه اسم إنياك، وهي اختصار Electronic Numerical Integrator and Computer. ثم بدأت الصحافة بعد ذلك بتسميته بالدماغ العملاق Giant Brain. وفي عام 1947 قام ويليام شوكلي وجون باردن وولتر بريتن باختراع أول شريحة ترانزستور. طبعا مع الوقت تطورت الأمور، وفي السبعينات بدأ يظهر اسم استخدام أنظمة المعلومات، وفي التسعينات أشرق عصر جديد وهو عصر الإنترنت. ومن هنا بدأت تظهر أولى خطوات الحكومة الإلكترونية، مما أدى إلى قيام بعض الحكومات بالاستعانة بأدوات التكنولوجيا الحديثة لتسهيل أداء خدماتها وتحريرها من العمليات الروتينية الورقية المملة. ولكن عملياً بدأت تنتشر فكرة الحكومة الإلكترونية على نطاق واسع بين الدول. في عام 2001 عندما عقدت إدارة الأمم المتحدة للشؤون الاقتصادية والاجتماعية مؤتمر دولي تحت مسمى المقارنة المعيارية للحكومة الإلكترونية منظور عالمي، حيث يتم إصدار دراسات شاملة كل سنتين توضح تقييم نشاطات الحكومات الإلكترونية حول العالم. يمكننا الآن أن نعرف الحكومة الإلكترونية بعبارات بسيطة جدا وبحسب أغلبية المنظمات والمؤسسات العالمية، مثل البنك العالمي The World Bank ومنظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، برنامج الأمم المتحدة الإنمائي United Nations Development Program، تحويل الخدمات والمعاملات الورقية إلى عمليات رقمية. لماذا وما الهدف؟ ببساطة لزيادة الكفاءة والدقة والإنتاجية والسرعة على جميع الأصعدة، وأيضاً لمكافحة الفساد وزيادة الشفافية، طبعاً على جميع الأصعدة السياسية والاقتصادية والاجتماعية، من خلال استخدام الأدوات التكنولوجية المتطورة كالإنترنت وقواعد البيانات وشبكات الاتصال. وحتى نبسط الأمور أكثر من ذلك، يمكننا أن نقسم فكرة الحكومة الإلكترونية إلى 4 أقسام رئيسية. النوع الأول يسمى حكومة إلى حكومة G2G Government to Government. ماذا يعني هذا الكلام؟ أي أن التفاعلات والتعاملات والتبادلات بين دوائر الحكومة يتحول إلى تفاعل رقمي دون الحاجة إلى الأوراق والمستندات، فيصبح التنسيق بين الإدارات والحكومات داخل الدولة الواحدة سهل ودقيق ومرن وسريع، ويحقق التكامل فيما بينهم بشكل جيد جدا. أما النوع الثاني فهو حكومة إلى مواطن G2C Government to Citizen. وطبعا هذا النوع يشبه تقريبا النوع الأول، ولكن العلاقة هنا مرتبطة بالمواطن، الحكومة مع المواطن، حيث توفر حكومة المعلومات والخدمات إلكترونيا للمواطن، وتمنح المواطن الحق على الوصول إليها بأي وقت، طبعا ممكن عن طريق الموبايل أو عن طريق اللابتوب أو أي وسيلة إلكترونية. وبعض الدول أنشأت تطبيق على الموبايل لتسهيل العملية على المواطن.
بحيث يستطيع الوصول إلى كل مستنداته وأوراقه ومعلوماته التي يحتاجها بشكل إلكتروني وفي أي لحظة وبشكل سريع جدا. على سبيل المثال تقديم طلب الحصول على أي ورقة أو معاملة أو خدمة حكومية عن بعد مثل جواز السفر أو رخصة القيادة دون الحاجة إلى الانتظار على زحمة الطوابير. وطبعا هذا يقلل الوقت والكلفة وحتى الضغط على الدولة ودوائر الدولة ووزارات الدولة. ننتقل للنوع الثالث وهو حكومة إلى شركات G2B Government to Business. يؤدي التفاعل بين الحكومة والشركات إلكترونيا إلى تقليل الكثير من الوقت اللازم لإجراء المعاملات. على سبيل المثال ليس هناك حاجة للانتقال إلى مكاتب وكالة حكومية، يمكن بدلا من ذلك إجراء المعاملات عبر الإنترنت بنقرة واحدة على الماوس. طبعا هذا يوفر الجهد والوقت بالنسبة للحكومة، وبالنسبة للشركات أيضا نفس الشيء، حيث يمكن أن توفر الحكومة الإلكترونية قدرا أكبر من المعلومات التي يحتاجها صاحب العمل، فتصبح هذه المعلومات أكثر وضوحا مما يزيد من فرص الازدهار الاقتصادي على الأصعدة الفردية الاقتصادية والاجتماعية. ودعنا نضرب هنا أمثلة سريعة على العلاقة بين الحكومة والشركات، مثل التعامل الإلكترونيا مع التراخيص التجارية ومدفوعات الضرائب والتأمين الاجتماعي ومعاملات التخليص الجمركي والعديد من الأمور والأمثلة. أخيرا النوع الرابع هو حكومة إلى موظفين Government to Employee. الغرض من هذه العلاقة بين الحكومة والموظفين هو خدمة الموظفين وتقديم الخدمات لهم عبر الإنترنت، مثل الحصول على إجازة سنوية، التحقق من الإجازات، مراجعة سجلات الرواتب، طبعا أمور كثيرة وخدمات جدا متنوعة، وجميعها تختصر الوقت على الدولة وعلى الموظف وتزيد من إنتاجيته، مما تسهل في سرعة إنجاز الأعمال وتمنح الشفافية على الأنشطة والعمليات وتوفر إمكانية التواصل بصورة سلسة وسريعة. وتهدف كل هذه الأمور إلى الحصول على الكفاءة والدقة والإتقان وتوفير التكاليف المادية والمعنوية والحد من انتشار ظاهرة الرشوة. ولكن هناك مشكلة بشأن تطبيق الحكومة الإلكترونية، لأنه ليس كل الناس قادرين على الوصول إلى الإنترنت للحصول على الخدمات الحكومية، مثل أولئك الذين يعيشون في المناطق النائية ولديهم مستويات منخفضة في الإلمام بالقراءة أو الكتابة. طبعا هذا نتكلم عن الدول النامية أو دول العالم الثالث. في الخاتمة هناك حقيقة لا يمكن تجاهلها، بأن أغلب شعوب دول العالم الثالث بل حتى مثقفيها لا يعرفون هذه الحقيقة، وهي أصبحت أهمية تكوين واستخدام الحكومة الإلكترونية جزء أساسي من الحياة المعاصرة. وتجاهل هذه الحقيقة في هذه الدول سيؤدي إلى خسارة ضخمة اقتصاديا وسياسيا واجتماعيا. يعني ببساطة دولة تتكون من ملايين المواطنين كما هو الحال في أغلب الدول لا تمتلك حكومة إلكترونية حقيقية ستصرف مليارات الساعات على الأعمال الكلاسيكية البيروقراطية الورقية. هذه الدولة لن تصمد اقتصاديا على الأقل أمام دولة تمتلك حكومة إلكترونية مواطنيها سيصرفون هذه المليارات من الساعات على التعلم والإنتاج ببساطة. لذلك السؤال عن الحكومة الإلكترونية ليس من باب أهمية وجودها أو عدمها، هذا الموضوع تجاوزه الزمن. السؤال يجب أن يكون في كل دولة كم حجم الحكومة الإلكترونية من حجم وكمية الأعمال التي تقوم بها الحكومة الكلاسيكية. وهذه أحد أهم مشاكل الدول المتأخرة في دول العالم الثالث بشكل خاص. فوجود نظام اقتصادي سياسي قديم ينتمي إلى القرن الماضي في هذا الوقت من العصر القرن ال21، هذا النظام القديم لن يكون قادرا على التنمية والتطور والانطلاق نحو الأمام ومن بين عشرات ومئات الدول التي تتبنى تقنيات القرن ال21. لذا يجب تبني أنظمة الحكومة الإلكترونية اليوم قبل الغد وبأسرع وقت. طبعا كلامي هنا عن حكومة إلكترونية حقيقية بخدمات شاملة وشفافة، وليست عن شبه حكومة إلكترونية كما تفعل بعض الحكومات حيث فقط تقوم بعرض المعلومات على شبكات الإنترنت. طبعا هذا الشيء غير كافي. شكرا لمتابعتكم. إذا كان لديكم أي تعليقات أو اقتراحات يرجى مشاركتها في التعليقات ليستفاد منها الجميع. السلام عليكم.